حتى هما et la coupe ديال ال pantalon، surtout البنات. Aujourd'hui on est toutes refaites، ما غنكذبوش على بعضياتنا، اللي ما محيداش، اللي ما دايرة الشافت، دايرة ال BBL et tout، ف on a du mal à trouver des pantalons classiques اللي نقدروا نلبسوا ويجيونا، que ce soit في الطول ولا في ال bassin ديالنا. فهنا كما كتشوفوا la couleur ديال هاد la saison et le modèle جديد، ما مجلخش، غادي تلقاه que في les boutiques ديال اناي، que ce soit فاس، الرباط، مراكش و bien sûr كازا. وان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله، باذن الله، كما قلت لكم غادي يكونوا في les villes كاملين. ف restez connectés pour le deuxième modèle avec انا. ما عندي ما نزيد نقول لكم من غير ان le même modèle il existe aussi في هاد ال choco زوين، هاد la couleur ديال la saison aussi، واللي كيجي رائع. وشوفوا la tombée ديال ال tissu ديال التايور ديالنا كيفاش كتجي، وما نساوش les épaulettes و la façon باش كيخدموا les blazers ديالهم، que ce soit des blazers بوحدهم ولا des blazers اللي كيجيو مع les pantalons، la short et aussi jupe. ما كتلقايهاش في les grandes marques، لانه انا كنلبس و le corps ديالي كيلبس من 36 حتى ل 40. Restez connectés pour le troisième modèle. Alors toujours في les 3 pièces وفي les jolis blazers اللي كتقدري كتلبسيهم مع des jeans، les hauts اللي دايرين comme débardeurs اللي كيجيو فنين حتى هما، les pantalons اللي كيجيو مع les chemises ديالهم. شوفوا كلشي على la coupe ديال اناي. Bien sûr اناي كدير livraison partout البنات، يعني ماشي que في les boutiques. داكشي علاش كنحاول دائما ن partager معكم la page officielle ديالهم. Et n'oubliez pas que كما قلت لكم جوج les articles كتشريهم، pardon، et le troisième كيتعطاك فابور. حتى كنت بغيت نسد لكم هاد la story وشفت واحد ال cape façon un peu رمضان وجا طايح مع رمضان ورائع. شوفوا البنات ال cape كيفاش كيجي، juste رائع وزوين بال col ديالو، ب la petite touche marocaine اللي كتجي في جنيبات وفي الكمام، وكيجي très chic. عندنا في une seule couleur. Vraiment j'ai adoré, j'ai adoré, même avec un jean, même avec ce blazer, même magnifique. Regardez-moi ça. كي جيتكم؟ شوية ديال طاقة المال مع طاقة الجمال. Alors شوفوا لي les glamours هنا، c'est un autre style. شوفوا la jupe كيفاش كتجي mi-longue مع le haut ديالها اللي كيجي هكا. Ce qui est bien, c'est que اناي كتدير لينا des modèles adaptés حتى les femmes voilées. فهادي par exemple تكون كدير الحجاب et tout، ديريها avec des bottines ولا avec des escarpins ولا مع اللي عجبك، مع les bas collants بحال ما هكا. شوفوا، ça tombe bien انني لابساها حتى انايا. وديري le gilet ديالك ولا كتخرجي بها هكا عريضة وزوينه. Et même pour les filles, j'adore. هادي انا ندير لها des petites claquettes Hermès، j'adore. شوف. ومن هنا غادي نقول لكم ما تنساوش بلي كيديروا la livraison partout، les magasins. Alors les glamours، اي صحيح ان c'est une marque marocaine، وبزاف الناس غادي يقول لك ولا صنعة المغرب شنو غادي يكون فيه، mais c'est pas le cas ديال اناي، لانه فاش كتديري des شراكة مع les designers، المصممين عالميين، ديما فاش كنقولوا عالميين يعني من اجناس اخرى، فاش كتعطي la touche marocaine، الخدمة ديال les usines المغرب مع التوابات اللي كتجي de l'importation، هادشي كله كيعطيك الا خدمة زوينة 100%. فداك الشيء علاش كتبقى اناي une marque marocaine 100% اللي كتدير les tailleurs ولا اللي كتدير الرومي بواحد la qualité magnifique. فهنا كما كتشوفوا عندنا ce tailleur اللي فيه 3 pièces. شوفوا les détails ديال les épaulettes كيفاش دايرين، les ديال les accessoires اللي كيكونوا كيخدموا بهم الصديفات.